واقفتلي منتظرتني. اويلي، نوب طالعه حلوه، اكيد هسه راح تفرح من تشوفني وراح تتبارك سيارتي الجديده. الف الحمد لله يا رب. خل اعدل، يلا. هلا وريتو حبيبتي. يا هلا، ويعني صار لي ساعة منتظرك، كذا تقول انا ما راح اجي، راح اتاخر عادي، منتظرك يعني. اسف والله، انت تدرين بي، يعني انا مو قصدي اتاخر عليك، كان اتمنى بسرعة بسرعة اجيك، تدرين حتى فرحان والله يعني. وين كنت؟ هسه طالع وياك كلش فرحان. okay، الله يدوم الفرحة، بس وين كنت انت؟ يعني اقدر اعرف؟ والله حبيبتي اكيد تعرفين. فرحان بشوفتك والله ما اقدر احكي. انا سيارتي عطلت بالطريق، هاي سيارتي السايبه اشتريتها، طبعا قلت لك اشتريت سيارة، اشتريتها وعطلت بالطريق، فالتهيت شوي يعني صلحت مواد بالقوة وجيتك بسرعة. انا اسف وفرحان بشوفتك يا عمري. يعني هسه انت عندك سايبه وانا خطيبي، شو اقول للناس؟ اقول لهم خطيبي عنده سايبه. انا design ي ولبسي وكلي انا مو سايبه اصلا يعني، وانا شو راح استفاد من السايبه؟ حبيبتي شلون شو تستفادين؟ انت صدق تحكي؟ ايش استفاد؟ ترى انا يعني مو جبتها انه اريد افكر واريد افيك، انا ما عندي، انا فقير وانت تدرين بحالتي. إي. انا جبتها على مود انت زين، انت مو دائما تخابريني استعجل بالعرس، يلا لازم نتزوج، يلا هيجي يلا هيجي، اريد هديه، اريد ذهب، اريد غرفة راقية، مو لو لا. صحيح. منين اجي؟ انا عندي لميتهم كلهن واشتريت سايبه بالقوة على مود اعيشك ونتزوج وهالمروحي. okay. هاي ايش فيها السايبه؟ والله خلينا حلوة. نطوب، okay خلينا نطوب الحديقة نتونس، انا ضايجه، وبعدين عود نسولف، okay؟ okay يلا. ريتاج. ها. ترى وضعك ما عاجبني، يعني احكي لوحدي. باعين اللي غاد ما تباعين عليه، ضايجه مني على شنو؟ شنو ذنبي؟ لا انت تعرف ليش. خلي اقول لك فد شيء، خلي اقول لك فد شيء وخلي احكي. والله العظيم اول ما نزلت من سيارتي فرحان بشغلتين. ايه شنو هن؟ اول شغله شفتك يعني حيل كلش حلوة، انصدمت بيك اليوم طالعه، انت يوميا حلوة بس اليوم فد شيء. هاي اول شغله حيل فرحتني وشفتك من بعيد كلش فرحت. والثانية فرحان لانه اشتريت سيارة. okay انت اخذت سيارة. وكلش فرحان انا والله، شفتك من بعيد قلت هسه حبيبتي اكيد راح تفرح وتقول لي مبروك وكذا، يعني هاي فرحتني الشغلة، انت هسه ما قالت لي مبروك. بس انا ما عاجبني، انا كل شيء ما عاجبني لحد هاي اللحظة. ما عاجبك؟ إيه. شنو اللي ما عاجبك؟ ما عجبتني لا السيارة، انا design ي مو مال سايبه، يعني اريد اطلع انا وصديقاتي، اريد نطلع انا وياك، اريد اطلع انا واهلي، حبيبتي شو يعني ما أسوي؟ يصير. حكي انا هسه قبل شوي، وانا يعني اذا فقير يعني شو اسوي؟ يعني منين اجيب؟ يعني ما اعرف منين اجيب. يعني انا اشتريتها والله على مود الم نفسي واخطبك، يعني اشتري لك هديه اشتغل بيها، يعني احسن ما اشتغل عامل هنا وهنا وهنا، وانت شوفت عينك يعني اشتغلت لما مليت عمالي حتى قدرت اشتري هاي السيارة. إيه. وهاي السيارة هسه اقدر ابني بيها بيت الني، اقدر اشتري ذهب الك ونتزوج، اقدر ملابس، اقدر، بس صبري علي انت اذا حتى يعني السيارة ما قبل فترة عاجبتك. قلت لي اصبري، صبرت جبت سايبه، يعني بصراحة انا لازم اكون صريحه وياك. انا امي واهلي كلهم يقولوا لي اخذ شخص من design. ريتو انا اعرف انا اعرف انت ايش تردين تقولين، انا فقير ولان اشتريت سايبه وهاي السايبه ضوجتك، ما اعرف انت صار لك كم يوم، يعني ريتو انت مو تعرفين هذا وضعي، يعني شو اسوي اذا فقير؟ شنو ايش بيك ريتو؟ لا يعني هو مو هيك، يعني حكيت لك الصدق هذا. ايش حكيت الصدق ريتو؟ ايش حكيت الصدق؟ ترى لا ضجت يعني ما اعرف اليوم انت كلش متغيرة وياي. لا ما متغيرة، ما متغيرة. هذا شنو هذا؟ يعني انا ما اعرفه، يعني حتى ما جاي اباور ولا ما منتبهه عليه، عادي حبيبي. عوفي خلي يولي. يلا لا اوقف. هنا يم الشجرة نوقف امشي. خلي يولي امشي. ريتاج. بس اريد فرصة منك، والله العظيم راح اثبت لك، ما اريد احلف لك اكثر، بس راح اثبت لك العكس وراح اثبت لك شلون اسعدك. بس خلي بس انطيني فرصة كم يوم، انطيني، خلي الايام تمشي. انا ما اريد انطي فرصه، أنا ما اقدر ريتاج، ليش يعني بهالسهوله تبيعيني بهالسهوله؟ ما ابيعك، انا بنحكي كلمة ما اعيد الثانيه، خليني اروح بطريقي. انا اريد اشوف حياتي، اريد شخص شنو يسعدني. ذنبي ليش؟ اريد شخص افتخر من اني صاعده وياه. وانا ما مو فخر اني؟ انا ما لانه عاجبني. فقير مو كلك فخر. من فوق، انت من جوا اللي فوق انت ما عاجبني، اريد اروح بطريقي. شنو ذنبي؟ ما اعرف. ولا أيام. مشكلتك لا والحب. ايام ولا اشهر ولا سنين. وانا ما حتى تزرع. حاكيت اهلك انت، يعني انا هسه رايدك بالحلال وانت تعرفين هذا الشيء. انا ما اريد استمر وياك، اتركني واخر من طريقي خلاص. لا اله الا الله، كان علي مثل هاي الجوره، شنو هاي؟ ريتاج، ريتاج، مو هيك ريتاج، لا تضيعين الحلال بيننا. تعال. مرحبا. مرحبا. شلونك؟ شلونك؟ كيفك؟ شفت ولد يمش قبل شوية، منو هذا؟ هيك يعني مجرد صديق، كنا دا نسولف وبعدين تعاركنا وطردته. انت شنو جاي هنا تسوي؟ والله افتر. يعني زين انت مرتبط وهاي سيارتك؟ سيارتي. انت مرتبط ما جاوبتني. لا يابا ارتبط. ليش؟ والله ملتهي بالشغل. اي الله يساعدك، شنو شغلك؟ تاجر مال ملابس. الله يخليك. لحظة خابر. okay على راحتك. ها قلبي يلا منتظرك. استريح، ظلي قاعدة. انا صديق قديم مو الظاهر؟ قلت لك صديق قديم. اي لا من الطفولة. من الطفولة. تريدين تتعرفين مو عيني؟ ست ريتاج تريد تصير صديقة مو؟ تريدين تصيرين صديقة ست ريتاج، وهذا اللي طردتيه غريب وما تعرفينه منو، هسه جاي مسويت لك خوش قاعدة مو؟ باع علي ما بيها اي خجل، ترى السالفة واضحة ووضحت كلش، والحمد لله اني الله بعدني، بس احب اقول لك فد شيء. اثنين احباب التقوا ودار الحديث وطال، الاول اسمه الشرف والثاني اسمه المال. قال الشرف اعترف هذا زمان المال، الايمان قل والوفا والحال اردى الحال، وعباد رب البشر صاروا عبيد المال. يلا ضل عمشينا. يلا ضل. خشمك عندنا يتكسر. لا تطول ولا تكسر، خشمك عندنا يتكسر. كبروا فرش ما يردون اللي رجعوا البطل. حبايبي نتمنى يعجبكم هذا الفيلم، اذا عجبكم اكتبوا لنا بالتعليقات حتى نسوي لكم جزء ثاني، ونتمنى انه كل الفكرة وصلت بصورة صحيحة وحلوة وسلسة. نحبكم هواية وانتظرونا بمشاهد افلام قصيرة هواية. واللي نتمناه منكم، نتمنى ان توصلون هذا الفيديو الى مشاهدات توصل فوق ال 500,000، وراح ننزل لايكات قصدك. لايكات 500,000 like نريد على هذا. سووا اشتراك بالقناة اذا عجبكم الفيديو. خربت. مكسور انا. لك خرطت على.